تعاملت معه من بغداد؟ من العراق طبعا استاذ كريم العراقي الله يرحمه. الله يرحمه. وضياء الميالي، هم الاثنين اكثر قريبه على قلبي، بحب شعرهم وكلماتهم. تحب نفس من بالشعر اكثر، ضياء الميالي ولا كريم؟ على الفصحى تجربتي اكثر من 20 اغاني مع استاذ كريم العراقي. إيه؟ ولكن على الحب وعلى على ال style الجديد ضياء ميالي. وضياء ميالي من اشخاص اللي بحبه كل ما تكتب، يعني لغيري حتى انا بتابع اعمالها. شنو ابرز اعمالك مع كريم العراقي؟ طبعا صلاح الدين الايوبي، وقصيدة لدار الزايد شيخ زايد بن نهيان، وكمان قصيدة الكردستان وحي رجال البيشمركة وعيدك عيدك كردستان.